السلام عليكم. هذا الفيديو لكل مبتدئ يريد أن يتعلم 3D لأول مرة أو لديه تجربة سابقة عنه، فبإذن الله سأصنع سلسلة تأخذك أبعد في هذا المجال. والبرنامج الذي سنتعلمه هو برنامج بلندر، وربما ستكون هذه التجربة مميزة لأنك ستتعلم من مبتدئ متقدم. أعلم أن الأمر غريب ولكن لا مانع من المحاولة، لذا ستكون طريقتنا هي التعلم بالمشاهدة والتطبيق ثم تستفيد. سنصنع مشاهد مثل هذه، لذا آمل أن تترقبوا السلسلة لأنكم من ستكونون السبب في استمرارها بعد الله. والسلام عليكم.